السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من ساعة ما ضيع لهم ضربة الجزاء وكل ما أشوف فيديوهات ألاقي شتيمة بالأب والأم فوق ما تتخيل. مش للدرجة دي يعني، مش مستاهلة يعني. سبحان الله. كان عندنا ولا عمرنا شتمناه ولا عمرنا عملناه ولا قلنا له حتى تلت التلاتة كان بيقول لك بيهاجموني من المدرجات وبيقولوا لي ارحل. دلوقتي اديك رحت للي قالوا شتايم مع اني ضد الكلام ده والله. سبحان الله، سبحان من غير الأحوال من حال إلى حال، وادي اللي بيتبطر عن النعمة اللي بتبقى في إيده. اهلا بكم في قناه الزمالك في قلبي مع اسلام ابو مازن. اهلا بكل جمهورنا العزيز، يا رب كلكم تكونوا في احسن صحه وفي احسن حال. النهارده كالمعتاد هنتكلم عن اخبار الزمالك وكل ما دار داخل نادي الزمالك. لايكاتكم يا زملكاويه مهمه جدا عشان خاطر الفيديو يوصل لاكبر عدد ممكن من جمهور نادي الزمالك العظيم. فضلا وليس امرا ندوس لايك. نبدا اخبارنا النهارده. وايه الحظ ده كله يا الزمالك؟ لا، هو الحظ ده حلو ولا مش حلو؟ ايه اللي بيحصل ده؟ نادي الزمالك وقع في قرعه من اصعب القرع اللي هي بتكون موجوده في الكونفدراليه. يعني انت لو جيت تبص على 16 فريق اللي مشاركين، الزمالك الاربع فرق دول اللي موجودين دول هم يمكن من اصعب الاربع فرق في كل تصنيف. مبدئيا نادي الزمالك وقع مع النادي المصري البورسعيدي، وقع مع كايزر تشيفز الجنوب افريقي، وقع مع زيسكو الزامبي. اربع فرق مع بعض هم مجموعه تقيله. نادي الزمالك كان فيه هو في المستوى الاول، المصري في المستوى الثاني، هو كان اصعب فريق في المستوى الثاني، وقع في قرعه. المستوى الثالث كان فيه اتنين بس، المستوى الثالث كان فيه اتنين والباقي كله مستوى رابع. فالمستوى الثاني كان كايزر تشيفز ويونيون النيجيري او فريق نيجيري كده مش عارف اسمه ايه قوي او مش فاكره يعني. الزمالك لك ان تتخيل ممكن ما ياخدش فرقه من المستوى الثالث ويخش على المستوى الرابع على طول وياخد فرقتين. فجاه قرعتنا توقعنا مع كايزر تشيفز الجنوب افريقي اللي كان بيلعب من كام سنه نهائي دوري ابطال افريقيا. هو ايه الحظ الجميل ده؟ ايه اللي بيحصل ده؟ والله العظيم حاجه غريبه، سبحان الله. حظنا، حظك يا زمالك فظيع، يا الزمالك حظك فظيع. كمان عايز اقول لك ان النادي الاهلي برضه وقع في مجموعه صعبه وناريه في دوري ابطال افريقيا. وقع مع الجيش الملكي المغربي وشبيبه القبائل الجزائري ويانج افريكانز التنزاني. مجموعه صعبه، لكن نادي بيراميدز وقع في مجموعه متكافئه. وقع مع نهضه بركان المغربي، وقع مع فريق من نيجيريا وفريق من زامبيا، لكن مش اقوى حاجه يعني، مش اقوى حاجه. طيب، مواعيد مباريات نادي الزمالك في الكونفدراليه هتبقى امتى؟ اول مباراه لينا نادي الزمالك هيلعبها هيبقى داخل الديار في مصر. عندنا هنلاعب فريق زيسكو الزامبي ان شاء الله يوم 23/11 ان شاء الله. تاني مباراه هنلاعب كايزر تشيفز الجنوب افريقي في جنوب افريقيا يوم 30. وبعد كده وعليكم خير نبدا بقى يوم 25 يناير ثالث مباراه. 25 يناير هنلاعب فريق المصري البورسعيدي، ويوم 1 فبراير هنلاعب برضو المصري البورسعيدي رايح جاي المباراه الثالثه والرابعه. يبقى 25 يناير و1 فبراير. بعد كده هنلعب اخر مباراتين لينا، مباراه مع زيسكو الزامبي هتبقى خارج الديار في زامبيا، وده هيبقى يوم 8 فبراير. يوم 15 فبراير هنلعب مع فريق كايزر تشيفز الجنوب افريقي اللي هو كنا لعبناه بره، فهنلعبه في القاهره بمشيئه الله تعالى. كل التوفيق لنادي الزمالك، ربنا يوفقنا امين يا رب العالمين. وايه اخر مستجدات خوان بزيرا؟ ايه اللي بيحصل؟ اولا بنبارك له بمولودته الجديده، ربنا رزقه بمولوده، ربنا يبارك له فيها. اللاعب بيقال، اسمع بقى الكلام اللي بيتقال، ان المزق اللي عنده ممكن ما يكونش مزق وممكن يكون شد، وانه ممكن يلحق المباراه الثانيه لو صعدنا للنهائي ان شاء الله، يا رب نصعد للنهائي في السوبر المصري. لكن اللي انا عايز اقوله لكم عشان ما حدش يعشمنا ويضحك علينا، يا جماعه ده لو شد خفيف 10 ايام بجد مش هزار. من صعب جدا يلحق المباراه النهائيه لو صعدنا ان شاء الله، يعني ان شاء الله نكسب بيراميدز او حتى مباراه الثالث والرابع بعد الشر. فالموضوع مش هو هيسافر مع البعثه خلاص، ما هيسافر مع الفريق، لكن صدقني الموضوع صعب ومش بالسهل، صعب جدا. ما اعرفش، انت تعرف لو شد خفيف كده هو 10 ايام بقول لك، اسبوع، وهي اصلا البطوله هتخلص كمان اسبوع. انت بتتكلم على يوم الخميس الجاي وبعده بثلاث ايام الماتش الثاني اللي هيبقى النهائي. يعني انت الليله كلها على بعضها اصلا هي فاضل فيها اسبوع اصلا وتبقى السوبر، عرفت مين بطل السوبر المصري. فيعني نبقى اتمنى بيشارك، والله اتمنى انه يشارك ويلعب، لكن ربنا يسترها. مستبعدين نادي الزمالك من قائمه نادي الزمالك، المستبعدين من قائمه السوبر المصري: محمد السيد لاسباب فنيه وتربويه. التربويه عشان خاطر مزعل جمهور الزمالك،
تربويه عشان مش عاوز يجدد الزمالك. يبقى محمد السيد، ادم كايد للاصابه، كمان نبيل عماد دونجا للايقاف، ناصر منسي. ناصر منسي اللي منزل بوست امبارح كاتب فيه حسبنا الله ونعم الوكيل او حسبي الله ونعم الوكيل، وزعلان انه ما انضمش. انا ضد عدم ضم ناصر منسي، زعلان والله، كنت خده معاك. ناصر منسي، احمد عبد الرؤوف بيقول ان اللاعب غايب بقاله فتره عشان الاصابه وفي التاهيل وبقاله فتره مش بيشارك، فمش هينفع ان ناخده معاه. ماشي، احنا محترمين وجهه نظرك جدا جدا، بس ناصر منسي خبرات. مين جاب لك هدف التعادل في ماتش نهائي الكاس مع نادي بيراميدز؟ مين اللي جاب لك في السوبر الافريقي؟ على العموم ما تزعلش يا ناصر وشد حيلك واجتهد اكتر واكتر. دول المستبعدين، ومحمود الشناوي كمان هيبقى مستبعد لان هيخش في قائمه نادي الزمالك محمد عواد ومحمد صبحي والمهدي سليمان. فدول اللي هيبقوا مستبعدين. حتى احمد شريف هينضم لان احمد شريف في اواخر التاهيل تقريبا يعني خلاص، لان القائمه اللحظه اللي انا بكلمك فيها دي لسه ما نزلتش. كل التوفيق لنادي الزمالك فيما هو قادم. قائمه نادي بيراميدز للسوبر المصري برضه هي كمان نزلت، بس بتاعت الزمالك ما كانتش لسه نزلت، يمكن تكون نزلت وانا بكلمك لان الزمالك هيسافر النهارده خلاص. هي القائمه هتبقى زي كل الناس ما عدا المستبعدين اللي قلت لك عليهم. نادي بيراميدز مستبعد رمضان صبحي من القائمه، لكن كل الناس مسافره، حتى مصطفى فتحي اللي ممكن ما يلعبش ماتشنا هو كمان محطوط في القائمه، وفيسون مايلو طبعا موجود، ورضا بوبو ومروان حمدي، مهند لاشين، وليد الكارتي، فيسون مايلو زي ما قلنا، اللاعب دي سيلفا البرازيلي اللي عندهم، كريم حافظ، محمد حمدي، كل الناس، علي جبر، احمد سامي، كل الناس. كل التوفيق لنادي الزمالك. تقريبا محمود جهاد كمان في قائمه نادي الزمالك اللي مسافره طبعا، لان اصلا نبيل عماد دونجا مش موجود عندك، فكده كده محمود جهاد لازم يبقى متواجد في قائمه المباراه. طيب، ما هي ردود الافعال امبارح على احمد عبد الرؤوف؟ ادعم احمد عبد الرؤوف، بلاش اي حد يهاجم احمد عبد الرؤوف. في ناس كتير قالت لك انه ماتش امبارح كان ماتش ضعيف، وان الزمالك كان مضغوط. انت كسبان ثلاثه، واحنا مش هيعجبنا العجب ولا الصيام في رجب ولا ايه؟ فما ينفعش ان احنا عمال على بطال نقعد نقول لا احنا وحشين. احمد عبد الرؤوف جالك في مباراه واحده كسب لك ما شاء الله، لسه جاي يا دوبك 3 تدريبات مع نادي الزمالك، فلازم نصبر عليه. سالنا سؤال في حلقه امبارح، بما اننا ذكرنا احمد عبد الرؤوف وقلنا شارك مع نادي الزمالك من سنه كام لكام؟ من 2006 ل 2010. من 2006 ل 2010. اللي جاوب مصطفى ديشا، كمان جاوب معانا استاذ عادل، كمان سما مصر جاوبت معانا، او استاذ سما مصر جاوبت معانا. دول الثلاثه اللي جاوبوا امبارح في حلقه امبارح. يمكن عشان السؤال كان في الاخر خالص الناس ما قعدتش او ما سمعتش، يمكن اخر دقيقه ولا حاجه زي كده، لان كنت نايس وانا بختم بقول له السلام عليكم، وفجاه رحت افتكرت السؤال وافتكرت الناس اللي جاوبت. يا جماعه عايز اعرف مين فيكم اللي مش بيجي له اشعار للقناه، اللي مشترك في القناه معانا؟ مين اللي مش بيجي له اشعار؟ يعني انا نزلت حلقه دلوقتي، هل بيجي لك اشعار في نفس الوقت اللي انا نزلت فيه، ولا مش بيجي لك اشعار خالص؟ ولو ما جالكش اشعار، هل انت مفعل زر الجرس؟ الجرس ده عامل له تفعيل اشعارات عشان يعرفك ساعه ما الفيديو بينزل؟ يا ريت تقول لي في التعليقات مين اللي بيجي له اشعارات ومين اللي ما بيجيلوش، يا ترى بيجي لك ولا يا ترى مش بيجي لك اشعارات. كل التوفيق لنادي الزمالك، ننتظر مباراه مهمه جدا لنادي الزمالك. عايز اقول لك ان في شهر 11 الجاي انت هتلعب يوم 23، اصحى للكلام، هتلعب يوم 23 11، وبعد كده بعدها قبل ما تلعب يوم 30 هتلعب في الدوري مع سموحه. يعني انت 23 وبعد كده ماتش مع سموحه، وبعد كده يوم 30 هتلعب مع كايزر تشيفز في جنوب افريقيا. كل التوفيق لنادي الزمالك. مجموعه صعبه، لكن البطل بطل، اللي عايز يكسب. لكن انا بقول هي صعبه كاسماء متواجده، ك 16 فريق متواجد. يا جماعه انا ما بصعبش علينا واقول يا لا، انا المصري كسبانه قبل كده ومتعادل معاه. انا المصري كسبانه في الدوري اخر مره، كسبانه في الكونفدراليه قبل كده. لك ان تتخيل ان الموضوع مش موضوع صعوبه في كده خالص مهما كانت الظروف. لا، انا بطل وانا ان شاء الله انا اللي قدها وقدود وانا اللي اكسب باذن الله. لكن الصعوبه انا بتكلم على انت جالك اصعب 3 فرق من 16 في كل التصنيف. التصنيف الثاني كان المصري اصعب فريق جالك، التصنيف الثالث كان اصعب فريق كايزر تشيفز جالك، التصنيف الرابع كان زيسكو الزامبي اصعب كده. تعرفوا نفسي لاعب مين ويصعد ولاعبه؟ ستيلنبوش. بجد تقريبا اللي في المجموعه الثالثه اللي جنبنا تقريبا الوداد هو اصعب فريق في المجموعه اللي هو فيها. بس اظن لما المجموعه الثالثه بيلعب الرابعه، الاول بيلعب الثاني والثاني بيلعب الاول، فاظن الوداد يطلع اول واحنا نطلع اول وما نلعبش الوداد.
مش عايز العب الوداد دلوقتي. خلونا نشوف ايه اللي هيحصل وايه اللي هيتم، ويا رب خير لنادي الزمالك، عشان الزمالك حب في قلبنا هندعم نادي الزمالك، مش هنتخلى ابدا عن نادي الزمالك، ودائما وابدا في ظهر نادي الزمالك الى ان ينتهي بنا العمر. اترككم في رعايه الله وامنه وحفظه، لكم مني خالص حبي وتقديري واحترامي، ان شاء الله قدم افضل عشان الزمالك حب في قلبنا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. يا احسن واعظم واوفى جمهور في الكون، جمهور نادي الزمالك العظيم، ومين غيره عظيم.